يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما أول خلق يوم نطوي السماء كطي السجل وعدا علينا إنا كنا فاعلين يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق وعدا علينا إنا كنا فاعلين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله